تقترح الى الشورى، نشير عليك يا رسول. قال لها بالي الشورى، يعني هذه غير اقتراح ديال النبي، قال لها غير الراي ديالي. قال لها ماشي هكا، قال لها خصنا ندير واحد الخندق. اذا هذو هما سبعة مساجد هذا قبلنا. هذا المسجد الكبير هو المسجد، هذوك شفتوا هذوك المساجد الصغار en face لكم. شوفوا على اليسار ديروا هذا، شوف ها هو مسجد على اليسار بعدا، شوفوا على اليسار، ها واحد، ها راه جوج فوق فوق فوق، ثالث راه حداه. هذا هو السبع الكبير، وهذا كان غير صغير. زيد زيد زيد، ها واحد هنايا، ها واحد على يديكم اليمين، واه واحد ها هو الهيه شفتوه، غادي كندورو نشوفوه. السادس هو الهيه الجهة الخلفية، ها راه هي هاد السادس شفتوه، 1 2 3 4 5 6 7، 1 2 3 الكبير 4، هذاك 5، هذاك 6، هذا اللي منا اللي شفناه منا 7. هاد 7 المساجد لماذا سميت 7 مساجد؟ كيقول التكله العسكرية ولا كيقول لها؟ تكنة تكنه عسكرية. كان كل تكنه عسكرية دايرين فين يقوموا الليل. كانت 7 ديال التكنات كانوا هنا يقوموا الليل في هاد البلايص، فسميت ب7 مساجد. يعني البلايص اللي كانوا فيهم الجند ديال المسلمين يقوموا الليل، يعني يصليوا فيها، يتوجهوا لسيدي ربي. اذا كل بلاصة من هنا الهيل كانوا يجتمعوا ويقوموا الليل جماعة العسكر الجند ديال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وهنا الذي كانت غزوة الخندق اللي انتصروا بها المسلمين، كانت واحد يعني هزيمة صاعقة بالنسبة لقريش. اذا هذه مسخه بلا ما تجيو دوك راكم شفتوها اللي كانوا غادي يجيو، قال غادي الحاجة قالت ها هو هذا ولا تجي ايوا الخندق كان هنايا، درك راه صاوبت الحوايج، الخندق كان هنا موجود. بقاو هاد الاثار هاد المعالم.